اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم من تعبأ وتهيأ وأعد واستعد لوفادة إلى مخلوق رجاء رفده وطلب نائله وجائزته، فإليك يا ربي تعبيتي واستعدادي رجاء أفضلك وطلب نائلك وجائزتك، فلا تخيب دعائي يا من لا يخيب عليه سائل ولا ينقصه نائل، فإني لم آتك ثقة بعمل صالح عملته ولا لوفادة مخلوق رجوت. أتيتك مقرا على نفسي بالإساءة والظلم، معترفا بأن لا حجة لي ولا أذر. أتيتك أرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين، فلم يمنعك طول وقوفهم على عظيم الجرم أن عثت عليهم بالرحمة، فيا من رحمته واسعة وعفوه عظيم. يا عظيم يا عظيم يا عظيم، لا يرد غضبك إلا حلمك، ولا ينجي من سخطك إلا التضرع إليك. فهب لي يا إلهي فرجا بالقدرة التي تحيي بها بيت البلاد، ولا تهلكني غما حتى تستجيب لي وتعرفني الإجابة في دعائي، وأذقني طعم العافية إلى منتهى أجلي، ولا تشمت بي عدوي ولا تسلطه علي ولا تمكنه من عنقي. اللهم إن وضعتني فمن ذا الذي يرفعني، وإن رفعتني فمن ذا الذي يدعني، وإن أهلكتني فمن ذا الذي يعرض لك في عبدك أو يسألك عن أمري، وقد علمت أنه ليس في حكمك ظلم ولا في نقمتك عجلة، وإنما يعجل من يخاف الفوت، وإنما يحتاج إلى الظلم الضعيف، وقد تعاليت يا إلهي عن ذلك علوا كبيرا. اللهم إني أعوذ بك فأعذني، وأستجير بك فأجرني، وأسترزقك فارزقني، واستنصرك على عدوي فانصرني، واستعين بك فأعني، واستغفرك يا إلهي فاغفر لي. آمين آمين آمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.